السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد مع وصفة ديال الكحة وديال السعال الحاد للكبار والصغار. وبالنسبة للصغار الأطفال أكثر من سنة واحدة، أقل من سنة واحدة ما تستعملوش هذه الوصفة. وصفة سهلة كما كتشوفوا، القرفة عواد مطحونة تكون جديدة معلقة كبيرة، ومعلقة كبيرة كمون بلدي يكون جديد مطحون، معلقة صغيرة سنيدة. العطرية دائما تكون مطحونة على يديكم وتكون جديدة باش تكون فعالية في هذه الوصفة. معلقة كبيرة عسل الحر، أي عسل عندكم، ومعلقه كبيره ديال زيت العود، زيت البلديه. كنخلطوا هاد المقادير، نخلطوهم مزيان ونضيفوا عليهم عصير حامضه. كما قلت لكم هاد الوصفه مجربه، انا مجربها لولدي اللي كان كيدير رابوز من 6 شهور في العمر ديالو، كان نعس في لوبيتال وخرجوا له الفونتورين والكلين فور وعنده الحساسيه، وكنت محنا معاه الدويات بزاف والكورتيكويد. وصفتني بها واحد السيده، نصحتني بها واحد السيده وجربتها والحمد لله. ما حبستش التريتمون بيان سور، عمركم تحطوا التريتمون وليداتكم. نخلطوا المقادير مزيان، ما تحبوش التريتمون ديال الطبيب لانها كتنفعهم كتعاونهم، ولكن ضيفوا شي حاجه طبيعيه وربي كينزل ان شاء الله بها الشفاء. نضيفوا زيت العود اللي عندنا ونخلطوه كامل مع هذيك الكميه اللي عندنا. زيت العود كيتسمى على حسب شحال عندكم، انا كديروا معلقه غير باش كتخلطوا. وبالنسبه للخليط كامل كديروا قرعه ديال الزاج وكديروا فيها هذاك الخليط. بغيتو توفي زيت العود راه ماشي مشكل، المهم ان المقادير تكون مضبوطه معلقه معلقه معلقه. انا هاد القرعه كانت عندي من العام الفايت، كنعطي منها وليداتي وكنشربوا حنا منها كاملين. كان برد خفيف كنهزو غير زيت العود، كان برد قاصح كنهزو من التحت فين كاين العسل الحر. ديك اللي بقى عندي من العام اللي فات حولته هاد القرعه الصغيره باش هو اللي غنستعمل دابا، انه غادي يكون مخير زيت حايل. ولكن هاد الجوج غنديرو في قرعه واحده، مره غادي نخلطو كما كتشوفوا. جربوها راه خطيره للوليدات. كان يكحبها عاديه في كبار ولا في الصغار، معلقه من زيت العود الفوق. ولكن الا كان الدري مريض وموقف ولا مزير بزاف، هزو من القاع. غتشكروني عليها. جا من عجبكم الفيديو بارطاجيو مع زامي ديالكم باش تعمل الفائده ان شاء الله يا ربي.